الحمد لله تم تحرير حاجز صحابي مثل ما وعدنا اهل المعرض رفاق. الحمد لله بفضل الله لا تعودنا على الدبابات ولا على شيء، تعودنا على رب العالمين ورب العالمين نصرنا والحمد لله صلينا جوا. وباذن الله ماضي لوادي الضيف ولا للحامدي وباذن الله للشام. وانا بتشكر كل الفصائل اللي مشاركه والفصائل اللي ما شاركت عم تدعينا الحمد لله. انا بتشكر كل الطفل الصغير والكبير عم يدعينا. الاسلامي صقور الشام درع التوحيد كلنا بنتشكر الثوره لوادي التوحيد كلنا. معرة النعمان معرة النعمان الجبهة الإسلامية لواء صقور المعرة هيئة دروع الثورة لواء درع التوحيد المعرة تحرير حاجز الصحابي توحيد في لواء المعرة يا سامي ما شفت انا خطر في ارضه بدي راسه وين وين يا زلمه بدي اعرف وين النوكه علينا عليه